صيدله اساسها هي علوم الدواء والسموم ايا كان مصدره، بس اي حاجه بدون نظام اكيد مش هتكمل او مش هتكون موجوده اصلا، وده كان من اهم الاسباب ان احنا نعمل نظام للادويه اللي هو دستور للادويه وعائلتها. واول حد كان عمل كده كانت شارلز ليست سنه 1895. عمل الفارماكوبيا اللي هو الدستور الصيدلي. الهدف من دراسه الفارماسيوتيكال ساينسز العلوم الصيدلانيه انك تكون فاهم الدواء المناسب ده لمرض معين، والدواء ده بيتصنع ازاي من العدم او لما يكون ماده خام لحد ما يكون دواء متوفر. الدواء ده بيعمل ايه جوه الجسم، وخصوصا لو كان الشخص ده مريض في حاجه ثانيه، فلازم تاخد بالك عشان ما يحصلش اي دراج انتر اكشن اللي هو التفاعل بين الدواء والتاني. والتفاعل بين الدواء والتاني اما يضاعفوا بعض او يمحوا بعض، وفي كلتا الحالتين غلط، فانت المسؤول ان ياخد الدواء الصح والجرعه الصح في الوقت المناسب. فاشهر جمله هتسمعها ان الصيدلي هو الخبير الاول بالدواء، والكلام ده اكيد مش من اول سنه، الكلام ده من بعد التخرج. وكمان بتكون عارف انك علشان تعمل دراج لازم تاخد بالك من 4 حاجات مهمه جدا: الابسوربشن اللي هو امتصاص الدواء، ديستريبيوشن اللي هو توزيعه، والميتابولازم اللي هو هضمه، والاكسكريشن من الليفر او الكدني. وطبعا لو المريض عنده مشكله في الليفر او الكدني يعني الاخراج الدواء بتاعه هيكون فيه صعب شويه، فالدوز هتكون مختلفه، وهيكون المريض ده حاله استثنائيه عن اي حد تاني. وطبعا الحاجات دي كلها بتبان في المستشفيات، فالجرعه بتاعته هتكون اقل. سنين الدراسه في صيدله والشهاده: الدراسه في صيدله 5 سنين دراسه مع سنه امتياز، يعني المجمل كله بيكون 6 سنين، والشهاده بتكون فارما دي. واول ما تدخل الكليه هتسمع حاجتين مهمين جدا: فارما دي ولا كلينيكال. وبعد بحث طويل في الموضوع ده وبعد حيره كبيره جدا انا جبت الخلاصه. ايه الفرق بين فارما دي وكلينيكال؟ في الاول خلينا متفقين على حاجتين مهمين جدا: اول حاجه ما عادش اسمها جنرال بقى اسمها فارما دي. تاني حاجه ان كلينيكال مش شهاده، فارما دي هي الشهاده، كلينيكال دي زي دبلومه تقدر تعملها بعد كده. وفارما دي نظام جديد نازل لكليات الصيدله من بعد سنه 2019، قبل كده كانوا ماشيين بنظام الفارما بي، حتى كلينيكال كانوا بياخدوا شهاده الفارما بي. وفارما دي لائحه عالميه لكليات الصيدله، واعلى شهاده واعلى درجه علميه ممكن تاخدها في كليه الصيدله ومعترف بيها عالميا. في النظام القديم في نظام الفارما بي كانوا بيكملوا دراسه بعد ال5 سنين عشان بس ياخدوا شهاده الفارما دي، بس دلوقتي في النظام الجديد وفروا علينا مجهود وبقينا بناخد شهاده الفارما دي مره واحده. وطبعا فيها تطوير في المناهج وبتتخرج كدكتور صيدلي، وتقدر تعمل بيها في المستشفيات وتقدر تسافر بيها بره. طيب برضو ايه الفرق ما بين الفارما دي وكلينيكال؟ على المستوى الدراسي نفس المناهج بالظبط، مع اختلاف طفيف ما بين الترمات، زي بالظبط كليه صيدله على مستوى الجمهوريه، كل جامعه بتختلف عن الجامعه الثانيه، ولكن في النهايه بتكون نفس المحتوى. الاختلاف بيكون طفيف جدا، الاختلاف ده ممكن يبان اكتر في سنه 5. على المستوى الشخصي ممكن يكون في فرق في قله العدد والتقرب من الدكاتره لو دي حاجه تفرق معاك شويه، وكمان لو حد عاوز يكون في البحث العلمي عشان بس بيكون عددهم قليل. ولكن الفارما دي لهم نفس الاحق بالظبط في البحث العلمي، ولكن الفرق في المعامله وقله العدد. في المستوى المهني للقطاع الخاص لما الان الامور غير موضحه، لان اول دفعه بنظام الفارما دي لسه ما اتخرجتش، اول دفعه مع بدايه السنه الدراسيه الجديده لسنه 2024 هتكون في المستوى الخامس، فبالتالي ما فيش اي دفعه بنظام الفارما دي ومؤهله للعمل كخريج. ولكن علشان تكون في درايه في الموضوع، ان في اللائحه العالميه الشهاده المسؤوله ان انت تشتغل بيها هي شهاده الفارما دي. في المستوى المهني الخاص بالحكومه، الحكومه مش بتفرق ما بينهم، كلاهما ليهم نفس التكليف. دلوقتي جه سؤال: ادخل ايه بقى؟ ادخل اللي انت عاوزه عشان ما يعملش مشاكل، اديك عرفت الموضوع واختار انت اللي ترتاح له. الدراسه في صيدله وهنحكي الدراسه كستوري. لو بعمل دراج من الاول خالص اكيد هحتاج اعرف الكيمستري بتاعته، وبالاخص هعرف الفارماسيوتيكال كيمستري، الكيمياء الصيدلانيه. وهنا نحتاج نعرف الاورجانيك كيمستري، بدرس التركيب اللي يخص الماده الفعاله من الاساس، والشكل الفراغي ليها بيبقى عامل ازاي. مهم جدا نعرف الشكل الفراغي للموليكيول. كان افضل البارتات اللي انا اخدتها كان جزء الاستيريو، وده كان جزء بسيط جدا في اخر سمستر 1، ولكن في سمسترات جايه سنه ثانيه مثلا في ماده كامله اسمها الاستيريو وبس، وده جزء كبير جدا من الاورجانيك اللي هو الشكل الفراغي بتاع الدواء. ممكن مثلا يكون نفس الدرج ونفس كل حاجه، ولكن بس الترتيب الشكل الفراغي بتاعه اتغير، فبدل ما يفيد هيضر، او ممكن يطلع جيل كامل مشوه زي ما حصل قبل كده في اوروبا. دلوقتي خلاص بقى معايا الباودر اللي هو الاكتيف كونستيتوينت، الماده الفعاله، ودرست الشكل الفراغي بتاعها، دلوقتي عايز اعرف الكونسنتريشن بتاعها، فبعمل اناليسيز يعني بحللها، وده تاني قسم اللي هو الاناليتيكال. الحاجات دي لما تدخل جوه الجسم لازم اعرف طريقها والاكشن اللي هتاخده للجسم، فبالتالي بدرس البايو مع الكيمستري، وده قسم ثالث اسمه البايو كيمستري. لما مثلا بتاكل الكارب والليبيد ايه الاكشن اللي بيحصل؟ علشان تخيلك للدراج وشغلك هيبقى قائم على كده. وما ننساش ان الشهاده بتاعتنا فارم دي، وفارم دي يعني دواء، فبالتالي ما ننساش قسم الفارماكولوجي، وقسم الفارماكولوجي هو اسم كليه صيدله لان ده هو علم الدواء. انا قلت في الاول لما بنيجي نعمل دواء بنهتم ب4 حاجات وبنجمعهم في كلمه ادم: ابسوربشن امتصاصه، او ديستريبيوشن توزيعه، او الميتابوليزم الهضم بتاعه، او الاكسكريشن اللي هو اخراجه خلاص بعد ما استفدت بيه سواء من الليفر او الكدني. واي دراج لو زاد عن الثيرابيوتيك دوز بتاعته اللي هو الجرعه الدوائيه بيتقلب لماده مسممه، عشان كده في ظهر الفارماكولوجي دايما التوكسيكولوجي اللي هو علم السموم. دلوقتي خلاص انا عرفت الباودر والكونسنتريشن والميتابوليزم، اشتغلت في الفارماكولوجي والدوز بتاعته، اشتغلت على البري كلينيكال ستاديز اللي هو طبعا تجارب الفئران في قسم الفارماكولوجي قبل ما اشتغلوا على الانسان، واشوف نسبه الامان بتاعه الدرج ده، ووقتها لازم اشوف الدوزج فورم هطلعه في شكل كبسول ولا تابلت ولا سيرب ولا كريم ولا سبزيتري، على هيئه قطرات ولا على هيئه تركيبات او باتشز. كل الحاجات دي في القسم المقرب لقلبي جدا هو الفارماسيوتكس اللي هي الاشكال الصيدلانيه، انت بتطلع الدواء على هيئه ايه في النهايه. وكمان الفارماكوكاينetics اللي هي حركيه الدواء جوه الجسم، ليه باخد الدواء كل 24 ساعه او 12 ساعه او 8 ساعات، لما تركيزه بيقل بحتاج ان انا اخد دوز ثانيه، هي دي الفارماكوكاينetics.
خلاص كده انا عرفت كل حاجه عن الباودر لحد ما بقى ادراج، وكمان وصلت لقسم السيوتكس اللي هو الشكل الصيدلاني بتاعه. دلوقتي عايزه ادخل في مرحله الاندستريال، او ان انا اوفره ويكون موجود في السوق. كل الخطوات دي انت محتاج تعرف في الميكروبيولوجي اللي هو علم الكائنات الدقيقه. في الميكروبيولوجي انت بتدرس البكتيريولوجي اللي هو علم البكتيريا، والفيرولوجي اللي هو علم الفيروسات، والباراسيتولوجي اللي هو الطفيلات، وفي كمان طبعا الباثولوجي اللي هو علم الامراض والبابليك هيلث. انت دورك ان انت تعرف الامراض، فبالتالي لازم تعرف طبيعه الكائنات الحيه دي عشان تقدر تتعامل معاها او تقدر تعمل فاكسين. ده غير ان في كل خطوات التصنيع محتاجين نعرف الميكروبيولوجي عشان لو حصل اي غلط في طول مرحله التصنيع بدل الدواء ما هيبقى مفيد هيبقى مضر. وقبل كده في ادويه اتسحبت من السوق بالفعل عشان ممكن يكون الغلط في الميكروبيولوجي. طول رحله التصنيع لازم يكون في متخصص للميكروبيولوجي. ودلوقتي معانا قسم عمل تروما لاي حد دخل صيدله وبيذاكره لاول مره. لاول مره بس تحس انه بيعمل لك تروما، ولكن لو ذاكرته هتحس ان انت ملكت الدنيا وما فيها من شده السعاده اللي هتكون موجود فيها. هو قسم الفارماكوجنزي. الفارماكوجنزي استخراج الماده الفعاله من النباتات الطبيه. وتشوف بقى الموضوع من اصله خالص، من الاصل جدا. الموضوع بجد بيبقى طويل جدا جدا وفيه تفاصيل كتير قوي، بس الكوجنو دي بالذات لما بتذاكر بجد بتحس ان انت مبسوط جدا، يعني الدنيا مش هتساعك من الفرحه اللي هتبقى فيها. وكل اللي انا قلته كان عن الاقسام بس عشان نعرف الدواء من اول ما كان من العدم حرفيا، او من اول ما كان ماده خام لحد ما بقى دراج وبقى متوفر في السوق. ولكن طبعا في مواد تانية، مواد ميديكال زي الاناتومي والهيستولوجي والفسيولوجي، باثوفسيولوجي والباثولوجي وقلتها فوق، فيرست ايد والبي ال اس. مجالات عمل الصيدلي بعد التخرج، اول حاجه فيه الاكاديميك، لو انت مثلا مهتم بالجي بي اي وعايز تتعين كمعيد، او لو حتى ما تعينتش وعايز تعمل ماجستير او دكتوراه او تكمل في ماستر وتكمل في الطريق ده في الكليه، ده المجال الاكاديمي الاكاديميك. تاني حاجه الكوميونتي فارماسي، حاجه لازم الكل يعدي عليها حتى لو انت مش هتكمل فيها، ولكن بتعطي خبره كبيره جدا. والمصريين شايفين ان الصيدليه هي مستشفى الطوارئ بتاعتهم، فبجد بتدي لك خبره كبيره جدا وبتدي لك حسنات كمان، لان الناس بيستشيروا الصيدلي في حاجات كتيره جدا. ولازم تفضل تتعلم حتى بعد التخرج وتشوف الدراج اللي تنزل جديده في السوق وهكذا. حتى لما يجي لك اي روشته لازم تاخد بالك من اي دراج انتر اكشن. يعني مثلا لو الدكتور كاتب ادويه كتير جدا في الروشته، فطبعا بتقراها وبتشوف وبتاخد بالك لو حصل اي تفاعل بين الدواء والتاني اللي هو دراج انتر اكشن. لازم وقتها تاخد بالك ان الدواء ده مش هيتم صرفه الا بعد ما تستشير للدكتور او بعد ما تظبطه انت. وطبعا بتعرف المريض هياخدها ازاي وايه الميعاد اللي هياخدها وياخدها كل قد ايه. تالت حاجه في المستشفيات، وانت هنا بتكون مع الفيزيشن اللي هو الطبيب، انت هنا بتجهز الريجيمن اللي هو النظام الدواء بتاع المريض هيبقى ماشي ازاي، وبتهتم جدا بالانتر اكشنز، وخصوصا لو كان المريض ده بياخد اكتر من دواء التاني، او لو المريض مثلا في حاله خطره جدا ويكون موجود في المستشفى او محجوز في المستشفى، فلازم تاخد بالك جدا من جرعات الادويه. ومعروفه جدا جدا في مستشفيات الاورام ومستشفيات القلب والبطنه والى اخره، بس بالاخص بتكون الاورام لان يكون لها مضاعفات كتيره جدا جدا من جرعات الكيماوي، وكمان علشان ما تعداش على اعضاء الجسم يكون مضاعفتها خطره جدا، وده دوره بيبقى كبير جدا ومحتاج فيديو لوحده مخصوص. رابع حاجه الاندستري اللي هي في شركات تصنيع الادويه، ودي تنقسم لحاجات كتيره جدا، من كواليتي كنترول وكواليتي اشورنس والبرودكشن والميكروبيولوجي والار دي والسيلز. ممكن تبحثوا عن كل واحد فيهم وتشوفوا بيشتغلوا ايه بالظبط. خامس حاجه الكوربريشن اللي هو الميديكال ريب، وقتها انت بتعمل ماركتنج للدواء، بتقول ان الدراج ده بيتارجت كذا وكذا والماده الفعاله اللي فيه وايه اضراره وايه اخره، ومرتباتها على فكره بتكون مجزيه جدا. سادس حاجه الفورنسيك ميديسن اللي هو الطب الشرعي، وطبعا دي في الحالات الجنائيه لو ناس طافت مثلا من جرعات عاليه او مخدرات او حالات انتحاريه، ولازم تكون على معرفه بعلم السموم اللي هو التوكسيكولوجي علشان تقدر تستخدم الطرق التحليليه الصحيحه. وبرده تقدر تشتغل في التركيبات، انك تجيب الماده الفعاله من الاساس وانك تعمل مثلا البراند الخاص بيك، وعلى فكره دي حاجه بتكون مجزيه برده، فانت اللي بتصنعها وانت اللي بتعملها وهكذا. وفي برده معامل التحاليل، بس دي حاجه انا مش بفضلها قوي، انا مش داخله ادرس كل الحاجات دي كلها، انا بس مجرد من ان انا حكيت الدراسه في صيدله قد ايه انت شفت ان الموضوع كبير جدا ولسه اكبر على فكره، دي مجرد اقسام بس اللي انا قلتها. فمش بعد كل ده اعمل دبلوم التحليل، ولكن لو انت شخص غني جدا او انت اغتنيت مثلا وعايز يكون تحتك حاجات كتير او انت فاتح حاجات كتير، مفيش مشكله انك تعمل دبلوم التحاليل وتفتح معمل تحاليل. في النهايه يا ريت ما ننساش واحنا تعبانين قوي في الكليه كل هدفنا ان احنا نعدي بس السمستر ده وبعد كده ربنا يحلها، ان احنا ممكن في يوم من الايام يكون لنا شأن كبير جدا، وان احنا نقف ما بين البيشنت والجريف بتاعته. one day we'll be standing between the patient and his grave. بس كده وصلنا اخر فيديو بتاع النهارده. انا عارفه ان انا اتكلمت كتير جدا وتعبت كتير جدا. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. باي.